ديروا تسجيل الدخول وتسجيل الخروج. اول حاجة بالنسبة لتسجيل الدخول خاص يكون عندك حساب درتيه من قبل. وهذا الحساب كاين فيديو تيشرح كيفاش دير حساب ديالك في ويكيبيديا. اذا الان تنسوبوزيو انه عندك حساب، نشأتي حساب، تنديرو دخول عوض ما دير انشاء دير دخول. انا غندخل بالحساب الشخصي ديالي اللي هو عبدو، غادي نديرو mot de passe. وممكن انك تدير مثلا انه ما يطلبش منك المتصفح ولا ال navigateur، ما يطلبش منك ادخال تسجيل الدخول لمدة معينة. تدير هكا، تضغط عليها وتدير دخول. من بعد ما تدير الدخول تتكون داخل بالحساب ديالك، وهذا الحساب تيبين لك مثلا اسم المستخدم ديالك ومجموعة من الأشياء الأخرى الخاصة بك. باش دير تسجيل الخروج تضغط على خروج وانت خرجتي.